بشرى البردعي، تترويني هادشي هذا parce que moi j'adore l'artisanat marocain. وتنقولها دائما، اي واحد في المغرب عنده شي حاجة 100% marocaine، انا كنشجع الصناعة التقليدية pour la patrie و pour البلاد ديالنا. قولي القصه، كيفاش جاتك الفكرة لاله بشرى تبدا تصوب هادشي هذا؟ اسيدي، الفكرة انطلقت من الجدة ديالي الله يرحمها. اللهم اغفر لنا ولها. قلت لي كانت عراقيه؟ كانت عراقيه. الله يحفظها. كانت عندها، الله يرحمها. الله يرحمها. ويرحم سيادي. ويرحم الجميع. انطلقت من الفكرة انها كانت عندها الدار. بلديه، دار كبيره. بلديه، الدار كبيره، ومن الناس اللي كتشجع ديك الصنيعه التقليدية زعما. قلت لي ديما كانوا المرمات عندكم في الدار. المرمات في وسط الدار، وتتجمع البنيتات تتعلمهم، اللي ما معلميش تتعلمهم، واللي كيخدموا. وكانت دائما الدار الكبيرة اللي كتجمع. دابا قلتي انت مني وليداتك تبارك الله. ملي كبروا وليداتي بغيتي تحيي هذا الشيء. انني نحيي هذا الشيء. وانا بغيت نقول حتى واحد القضية واحدة اخرى، هذا بعد قلتها لبنتي لاله شامه، قلت لها زمان ما كانوش يبقاو تيلعبوا في التليفون، راه تيجلسوا تيتعلموا الصنعة. اذا ما غنات تكسي ولا ما كنت تتطول في العمر، ما تيبقاوش هكا كيضيعوا الوقت. هو دابا هذا كيتصوب في عام ونص. في عام ونص. ولا بقاو العويتقات هكا. طلعت التحفة هذه. وعلاش هاد العويتقات، علاش هاد العويتقات كيسال العويتقات، علاش ما تبقاوش؟ وهذا دابا قلتي لي هذا عاوتاني هذا، ولكن رباطي هذا بالماكينه. ولكن alors هذا عنده واحد la particularité ما كنتش عارفه ان c'est recto verso. قلت ياسمين قبط باش تشوف، راه c'est comme ça. Oui. C'est comme ça. الله يرحم اللاتوريه بن موسى، الله يرحمك اللاتوريه. جدودنا. انا كانت عندي واحد المراة. برافو. الناس اللي كيشدوا على الايادي ديال الصناع التقليديين. وحنا تنشدوا، بغينا المغاربة. Je partage avec vous la page ديال لاله بشرى، encouragez l'artisanat. انتم تمشيو تركيا تشريو السلعة، وحنا عندنا في المغرب التضخيم هذا. والله ديال لاله بشرى. هذا c'est un chaume كيكون عندنا في الصالون، كيتروز بالطرز الرباطي. هذا باليد ولا بالماكينه؟ لا بالماكينه، الصقلي الحر. هذا صقلي حر. صقلي حر. Très bien. وهذا؟ هذا طرز المسوس. تتسمى المسوس. بالنسبة للعرايس من الفايس. شي حاجة متقونه. هذا طرز الغرزه. هذا دابا c'est هذا علامة. دابا هذا trois pièces شحال الوقت باش تتصوبوا؟ عام ونص. واو. دابا هذه عام ونص. عام ونص. C'est magnifique. C'est un chaume. عندك une page ديالك؟ Si عندي. اللي بغى شي حاجة يدخل la page ديالك، انا غادي نطاكيه. تساوي تسعود. Très très bien. وهذا شنو هذا؟ هذا طرز رباطي. هذا تا هو à la main. طرز رباطي. دابا هذه شحال الوقت تقريبا باش تصوب هذه الخديه؟ هذه الدار كلها كيخصها 8 شهور. 8 شهور. شنو هي الدار كيكون فيها؟ كيكون فيها جوج تكاكي، وتيكون فيها ليزار، وجوج خديديات بالوساده. دابا هادشي زمان كانوا كيديو العرايس معاهم. العرايس والنفايس. Très bien. وهذا شنو هذا؟ هذا شي حاجة moderne، حنا حيت تنجمعوا ما بين الاصالة والمعاصرة. وهذا c'est un drap ديال النفيسة.